ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وباحسن الاحوال. معانا تتبيله فرخه كده هتعجبكم عشان خاطر رمضان ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين وبصحه وبسلامه وبخير يا رب. بسم الله ما شاء الله. معانا حته فرخه حلوه كده، ماسكينها غسلينها كويس قوي بالليمون والخل، وقاطعينها كده زي ما انتم شايفين بالليمون والخل والسكر ونقعينها كويس بالملح، وسايبينها فتره كبيره يعني عشان ريحه الزفره تروح منها وتبقى حلوه. وطبعا مقطعينها كويس كده بالسكينه زي ما انتم شايفين كده. واخدتوا بالكم الصدر متقطع ازاي؟ هنركنها على جنب كده ونيجي معانا بسم الله ما شاء الله. معانا البهارات اللي عندك، اي بهارات عندك حطها. معانا فلفل اسود وملح وبابريكا وثوم بودره وبصل بودره وسبع بهارات وتوابل فراخ. تمام. معانا كمان 3 حبايات طماطم، معانا ليمونه، ومعانا بصلتين، ومعانا هننزل بالحاجه بتاعتنا كده في الخلاط كلها. بسم الله ما شاء الله اهو. وكمان معانا التوابل بتاعتنا هننزل بها رخه في الخلاط في كبه في اي حاجه. وقومي ايه حاطه عصير الليمون بتاعنا وهنخلطه خلطه جامده. كمان معلقه صويا صوص اهو بالخلطه. كمان احنا ناقصنا علبه زبادي بس بصراحه ما فيش، فهنبعت نجيب علبه زبادي ونحطها. كمان معلقه خل عشان برضه تبقى ايه تشيل ريحه اي زفاره معانا وتخليها طعمها حلو. احنا هنتبلها كده ونحطها في الصينيه وهنخلط بقى الحاجه في الخلاط ونرجع لكم تاني لتتبيله الفرخه. خلاص كده الخلط خلطناها في الخلاط زي ما انتم شايفين كده. انا مش عايزاها ناعمه قوي علشان ايه تبقى حلوه يعني وما تضيعيش اي روايح اتحطت فيها. تمام. هنمسك الفرخه بتاعتنا كده بسم الله. شايفين والله ريحتها جميله، ريحتها تحفه. انا عايزه اقول لكم خلطه فراخ يعني لو جربتيها بالطريقه دي ان شاء الله هتعجبك. او طبعا هتمسكي الفرخه تدعكيها كويس قوي كده وتدخلي الخلطه فيها كده اهو علشان تشرب منها. وبعدين هنركنها لمده ساعتين. لو عايزه تركنها لمده يوم كامل اركنيها. تمام. بس كده زي ما انتم شايفين. احنا هنطيبها شويه على البوتاجاز وبعدين ندخلها الفرن، يا اما ايه نحطها في الفحم يعني تتحمر كده. هنقلبها من الوقت للتاني علشان تشرب التتبيله بتاعتها كده اهو. عايزه تخرميها كمان شويه بالسكينه علشان ايه التتبيله تخش فيها عادي. هنا الفرخه بتاعتنا بعد ما خدت التتبيله بعد ساعتين كده هنروحوا جايين ايه ماشيين فيها التتبيله تاني كده، واخدين شويه تتبيله من تحت اهو. وهنروحوا جايين ايه مغطينها بالورق الفوم كده ومدخلينها الفرن. بس كده هنجيب بقى ايه ورقه من دي كده نغطيها كويس وندخلها الفرن عشان تستوي كده على راحتها. وبعدين هنحطها برضو على الفحم تديها الفحم يديها ريحه كده وطعم تاني. يلا كده بسم الله ما شاء الله. شايفين الفرخه عامله ازاي؟ والله العظيم حكايه. تبليها بنفس التتبيله واعمليها كده ولا هتعمليها في الفرن او هتعمليها على الفحم. بصي الصدر عامل ازاي، بصوا متفصص كده تفصيص مستوت وبقت زي الفل. التتبيله بصوا عامله ازاي، تستاهل بقكم. يلا